يا ليش؟ قال كنا في أيام قد زلت قديمة في سنة 50، وضغط علينا دولة المماليك، ضغط علينا ومايله علينا، وجبت أنا فيهم شعر وصدق الله هذا الشعر وصابت عقب سنين لا إله إلا وعايدة. الله. ويقول فيه أخو حمدة: بدأت اليوم روس النايفات من حيث جدي حل الخير وطانها، ومع ابن عمك صارت العجيل مشحنا زين المجاري ذي غوال ثمانها. مانها سرحت أنا لسوق مارب يطلبون الواجبات، سوق الدول الله يهد أركانها، أقلامهم فينا دواية يرقمون المحبطات ما يرفعوها قالبين أمانها. مانها يقول سرحت انا لسوق مارب يطلبون الواجبات، سوق الدول الله يهد اركانها، اقلامهم فينا دوايه يرقمون المحبطات ما يرفعوها قالبين امانها. يالله علي مارب قنابل من بطون منحسات تصبح تلاوح في السما جنحانها، وفلها الدور رحم في السما متجاريات وكل ديره دولها لانها. أهلاً، لا إله إلا الله، ما معنا فكرة، ما معي فكرة، وعادني جفر ذاك النهار. لكنها حطت إلا معك فكرة. يقول يالله علي مارب قنابل من بطون منحسات تصبح تلاوح في السما جنحانها، وبفلها الدوه رحم في السما متجاريات وكل ديره دولوها اهلانها. مصر شدوهن وجنك بالسبار محملات، ورحل ديره مبعدات اوطانها، وهل هل النقصور قد هي بالعماير ماكنات، بيض وسود مشكلات الوانها ألوانها وجن على الاصفه. يقول من مصر شدوهن وجنك بالسبار محملات، ورحل ديره مبعدات اوطانها، وهل هل النقصور قد هي بالعماير ماكنات، بيض وسود مشكلات الوانها، وجنك على دار السعودي رايحات مشرقات، معهن عويلة يزهد ميطانها. من عقب ذا كل اللي يفكر في وقوع البينات والخيل حانت قومت برسانها. إلا الله. يقول ابن معيلي شد لي رملة بنت هالمذريات، نفسه تعايا من هموم أشجانها، خلى بلاده والحصون اللي غلقهن حاكمات، وقفة بلنضة متعبة حيرانها، قم يا معنا شد لك حائل خيار الكوميات، يحذر عليها السوف من بدانها، وانشر معاهم الصبح يبدي من غداري من ظلمات قبل المنادي، يلتهم لذانها تلفي علي جنب القراق، رياح زام الموج فات والمطاطر طرحت ردفانها. يقول تلفي علي جنب القراق رياح زام الموج فات فلا المطايا طرحت ردفانها. قل له سبا وادينا قبل الجدود السابقات، حم من هالسرحة نار اشوانها، نهار الله عرار يطعن والسيوف مفتقات، وراسب على سرجه ولف عنانها، وفي سرحة الحزمة تعالج خيلهم مثل الحدات والرماحة، عوج وعيدانها ضيغمة شدوا على جرد المهار، المرسنات ركبوهم مجللين أكفانها، وجاهم عمير قبل بربعة فوق سوق رمح الجلات، وكان هنا جدر بدلون ألوان هذا اللي عاد معدي وراح يشور.